هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا مقرب لما باعت ولا مباعد لما قرب اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد ومن قرة عين لا تنقطع اللهم إنا نسألك بالنظر إلى وجهك الكريم في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة اللهم إنا نسألك بالنظر إلى وجهك الكريم اللهم إنا نسألك بالنظر إلى وجهك الكريم اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والعزيمة على الرشد والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك صحة في إيمان وإيمانا في حسن خلق ونجاحا يتبعه فلا ورحمة منك وعافية ومغفرة ورضوانا اللهم إنا نسألك إيمانا نهتدي به ونورا نقتدي به ورزقا حلالا نكتفي به اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته برحمتك وكرمك وجودك يا أجود الأجودين ويا أكرم الأكرمين يا حسن السجايا يا عظيم المن يا كريم الصح يا من لا يؤاخذ بالجريرة يا من ستر الكبير وأظهر الحسن يا منان يا منان نسألك الفوز بأعالي الجنان يا بديع السماوات والأرض يا فاطر السماوات والأرض رب جبريل وميكائيل وإسرافيل عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنه إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين وفك أسر المحصورين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم كاشف الهم اللهم كاشف الهم فارج الغم رحمن الدنيا والآخرة
رحمهما مجيب دعوة المستضعفين مجيب دعوة المستضعفين مجيب دعوة المستضعفين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وذوي رحمنا وأولادنا وأقاربنا وعلمائنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا وأيد بالحق إيماننا وولي أمرنا. اللهم وفقه لما تحب وترضى وخذ بناصيته للبر والتقوى وهيئ له البطانة الصالحة التي تدله على الخير وتعينه عليه. اللهم وفق قادة المسلمين واجعلهم لشرعك محكمين ولسنة نبيك متبعين ولأوليائك ناصرين واجمع قلوبهم على الكتاب والسنة يا ذا العطاء والفضل والمنة.